السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في الفيديو بتاع النهارده انا جايب لكم 141 كارت مفتوح المصدر تقدروا تعدلوا عليهم في جميع المجالات، مجال البيزنس، مجال التصوير، لو عندك استوديو او عندك محل او اي مجال هتلاقوا الكروت هنا موجوده ان شاء الله. ولو تقدروا تغيروا المجال بتاعكم عادي ممكن تغيروه عن طريق الفوتوشوب. فالنهارده انا جايب لكم كارت يا اصدقائي خاص بالويدنج فوتوغرافي هنعدل عليه. طبعا الكارت مكون من وجهين، فرونت سايد وباك سايد. هنعدل الاول على الفرونت سايد، هنفتح السهم كده يا اصدقائي، وهنفتح السهم برضو اللي جنب كلمة فرونت. السلوجان دوت اللي هو الشعار اللي موجود اللي هو for the best moment of your life. فانا شايف ان السلوجان ده مناسب جدا لكارت الزفاف او كارت خاص بتصوير الزفاف. فلو عايزين تعدلوا السلوجان دوت ممكن من هنا هنفتح السهم كده وهنعمل دبل كليك على حرف التي بالشكل دوت، هتلاقوا الكلمة متاحة انكم تعدلوا فيها. بس انا شايف ان السلوجان ده مناسب جدا للكارير دوت. طيب دلوقتي عاوزين مثلا، يعني انا تخصصي دلوقتي مثلا في تصوير البورتريه او تصوير الاكل او اي تخصص من انواع التصوير. فانتوا بتعدلوا الخلفيه دي على حسب التخصص بتاعكم. فالكارت ده اصلا في تصوير الزفاف فحاطط صوره عريس وعروسه، بس انا مثلا تصوير البورتريه فانا عاوز احط صوره بورتريه من الشغل بتاعي. فهنفتح كده الباك جراوند وبعد كده نفتح الشيب. هنلاقي هنا الايمج، هنفتح الايمج بالسهم اللي جنبيه كده. هنلاقي هنا الصورة فهنعمل عليها دبل كليك بالشكل ده، هتتفتح لينا الصورة بالشكل ده. فهنروح على فايل وبعد كده هنروح هنا على بليس امبيد. بعد كده هختار صورة من الشغل بتاعي مثلا وهقول بليس، وهساوي الصورة في الأطراف كده بالشكل ده بحيث إنها تكون مالية الأطراف كلها. وهنعمل انتر وبعد كده فايل سيف. وبعد كده هروح على الكارت الأصلي هلاقي الصورة اتعدلت. طيب الصورة غامقة كده أنا ممكن أفتحها في هنا أوبشن كده مكتوب كلمة برايت، ممكن أشيل النقطة اللي جنبيه أو العين اللي جنبيها دي. فهلاقي كده إن اللون مناسب والكارت مناسب والكلمة مناسبة. فأنا كده خلصت الفرونت، خلصت السلوجان، وخلصت الخلفية. فهقفل كده السهم اللي فوق بتاع الفرونت بالشكل ده يا أصدقائي. وهنيجي هنا على الباك سايد، هفتح كده وهفتح كلمة برضو الباك. فهنلاقي هنا الديتيلز دي اللي هي بقى شامله العنوان وشامله التليفون والميل يعني كل التفاصيل او كل وسائل التواصل الخاصه بالمصور. فهعمل زوم كده على آه، الكارت بالشكل ده. فانا مثلا البروفايل مكون من البوزيشن والنيم. البوزيشن اللي هو الفوتوغرافر انا عاوز طبعا يعني اخلي البوزيشن زي ما هو. طيب اليور نيم انا عاوز اغير مثلا الاسم واخليه زي اسمي. فهعمل دبل كليك بالشكل ده زي ما عملنا في السلوجان وهقول كلمة ريبليس وهكتب كلمة معاذ نجم. وهعمل كليك بره كده. الاسم هيتغير، ممكن بقى يعني اجيب الاسم مثلا يمين شوية كده بحيث انه يبقى فوق كلمة فوق. ايوه بالشكل دوت، ممكن مثلا اطلعه فوق شوية بالشكل ده. طيب دلوقتي انا يعني غيرت البروفايل. فهقفل السهم اللي جنب البروفايل وهفتح الويب. الويب دي شاملة طبعا الموقع اللي هو الويب اللي هي اللي بتتغير ديت. مثلا انا عندي موقع مثلا وليكن افتراضي كده اغيره. مثلا هكتب www. اوكي عملت حاجة افتراضية كده www.معاذنجم.com. اوكي طبعا المفروض الموقع انا بس غلطت فيها، المفروض ما يكونش فيه اي مسافة. عفوا. طيب انا دلوقتي غيرت الويب. طيب هنروح على الميل بقى ونغير الميل. الميل ده اسم الميل، وده بقى هنشوف الميل، هنغير الميل ونعمل ريبليس وبعدين نكتب الميل.
بالشكل ده يا اصدقائي، ونعمل كليك بره كده الميل اتغير معانا. طيب دلوقتي عاوزين نغير في الادرس. هنفتح السهم كده اللي جنب الادرس، هنغير بقى مثلا العنوان دوت لأي حاجة، مثلا للعنوان بتاعنا. مثلا هنكتب أي حاجة مثلا اوكي. يعني انا عملت زي ايجيبت. ممكن تكتب بقى انت اسم الشارع ورقم البيت والكلام ده. وهنعمل برضو كليك بره كده، العنوان هيتغير. وهكذا طبعا الفون نمبر. اوكي، نمبر هير. هنعمل ريبليس، نعمل زيرو مثلا 100 000 000، يعني هو يعني اي رقم. طبعا انا مش هكتب الرقم بتاعي. فانت كده غيرت مثلا كل حاجة. انت ممكن تغير برضو الخلفية، بس الخلفية دي انا شايفها مناسبة. مثلا انت غيرت كده خلاص. انت بتحفظ، وبعدين بتحط الكارت بقى على مثلا موكب. طبعا هنعمل لكم فيديو ان شاء الله تاني ازاي انت بتعمل الكارت على موكب، وهجيب لكم برضو مجموعة من الموكب الجاهزة، في الكروت بالطول وكروت بالعرض. وانا كده خلصت الفيديو بتاعي. يا رب الفيديو يكون سهل وبسيط ومفيد، ويا ريت تدعمونا بالسبسكرايب واللايك والشير وتفعلوا زر الجرس، وتعملوا لنا كومنتات حلوة كده، لان الكومنتات دي هي اللي بتحفزنا ان احنا نقدم لكم كل جديد. تحياتي ليكم، كان معاكم معاذ نجم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.